راح ندير معكم تحلية بزاف سهلة وغير بالخلاط. تقدروا تغيروا في النكهات، ديروها كراميل ولا اي نوع تختاروه. هنا عندي 200 غرام بسكوي راح نرحيهم، ضفت عليهم ملعقة كبيرة حليب بعد ما رحيتها. انا راح نستعمل هذا ال moule، استعملوا ال moule اي شكل عندكم. هنا درت حليب ناقص اصبعين بارد، وكاس معمر كريمة شونتيي، 2 ملاعق flan vanille. هنا الياغورت تستعملوا اي نكهة، fraise، mangue، اي نكهة تحبوها. وضفت 3 قطع جبن، خلطتهم مليح مع بعض حتى ولا هذا القوام كريمي، تحسوه مثل la crème. راح نفرغ الخليط تاعنا. تقدروا تضيفوا الفواكه. انا هنا عندي شوكولاتة طلاء راح نديرها من فوق. تقدروا ديروا كراميل. زينتها بالشكل، دخلتها المجمد مده ساعتين. ها هي بعد ما خرجتها راح ندير الحواف تاعنا باش في ساعدنا حال ال moule، وراح نقطعها. شوفوا هذاك القوام فوقاني يجيكم بزاف كريمي وبزاف بنينه وتبرد على القلب. نتمنى تجربوها. نقول لكم يعطيكم الصحة، وما تنسوناش بال like اذا عجبتكم الوصفة، بارطاجوها مع اصدقائكم واحبابكم. نقول لكم يعطيكم الصحة والسلام.